قلة الدخل ومعاناة الغلاء. قصة الإنسان البسيط. كان شاهد يعمل في مصنع. كان يعمل بجد من الصباح حتى الليل، لكن في نهاية الشهر كان راتبه ينفد. البنزين أصبح غالياً، والطحين غالياً، وفواتير الكهرباء مرتفعة. كل شيء كانت أسعاره ترتفع، بينما الراتب بقي كما هو. في كثير من الأحيان كان يجلس بصمت في الليل يفكر: كيف ستسير أمور المنزل؟ لكن بعد ذلك، عندما يرى دعاء والدته وابتسامة أطفاله، كان يستعيد عزيمته من جديد. في أحد الأيام جاءه فاتورة كهرباء مرتفعة جدا، فأصابه القلق. فجاءت ابنته وقالت: أبي، يمكننا أن نكون سعداء حتى مع القليل من الأشياء، لا تقلق. عند سماع ذلك، قرر شاهد أن الظروف الصعبة لن تكسره. سوف يعمل أكثر، لكنه لن يتخلى عن الطريق الحلال. الدرس: قد يكون الفقر صعباً، لكن العمل الجاد والإيمان يجعلان الإنسان قوياً.